بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. والسمع والطاعة للأئمة فيما يحب الله ويرضى. والمقصود بالأئمة هنا أمراء المسلمين. الأئمة يقصد بهم أمراء المسلمين، ومن ولي الخلافة بإجماع الناس عليه ورضاهم به فهو أمير المؤمنين. انتبه، ومن ولي الخلافة بإجماع الناس عليه، المقصود بإجماع الناس أي بإجماع المسلمين، لأنه لا عبرة بموافقة الكفار. في انتخاب أمراء المسلمين لا يدخل الكفار في انتخاب المسلمين، وهذه مخالفة صريحة تحدث هذه الأزمان باسم الديمقراطية. ندخل الكفار والملاحدة والعلمانيين ونجعل أصواتهم كأصوات المسلمين الموحدين، وهذا مخالفة شرعية لا تجوز. قال الله عز وجل: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وألا يقتل مسلم بكافر. فدل ذلك على أن هناك تمييزا لابد أن يقع بين المسلمين والكفار، بينما الديمقراطية تقوم على المواطنة، فالناس سواء أمام القانون، لا فرق بين مسلم وكافر، حتى ولو كان مدعيا للألوهية. يعني حتى لو ادعى الألوهية مفيش مشكلة، لو ادعى النبوة مفيش مشكلة، لو أنكر الدين والرسالة مفيش مشكلة، طالما أنه مواطن يحمل الجنسية. سبحان الملك، فأين هذا من ذاك؟ أما إذا تم اختيار أمير المسلمين بطريقة شرعية، والطريقة الشرعية منها المتفق فيه ومنها المختلف فيه. المتفق عليه طريقتان، والمختلف فيه طريقة ثالثة. الطريقتان اللتان وقع الإجماع عليهما طريقة الاختيار والبيعة، يعني أهل الحل والعقد يجتمعوا ويختاروا الأمير أو الخليفة فيبايعوه، وبعد أن يبايعوه إيه اللي يحصل؟ يبايعه الناس. قالوا: وذلك كحال أبي بكر رضي الله تعالى عنه. اجتمع أهل الحل والعقد في سقيفة بني ساعدة وتشاوروا فيما بينهم، فاختاروا أبا بكر فصار خليفة فبايعوه في السقيفة، ثم بعد ذلك خرج إلى المسجد فبايعوه البيع العام في المسجد. دي طريقة. الطريقة الثانية طريقة الاستخلاف والعهد، كما فعل أبو بكر مع من؟ مع عمر عندما استخلف عمر، وكما فعل عمر عندما جعل الخلافة في 6، اللي هم مين؟ اللي هم عثمان وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص. إذن هاتان طريقتان عليهما الإجماع. الطريقة الثالثة هي طريقة التغلب، وفيها نزاع، ولكن جمهور أهل السنة يجعلونها طريقة شرعية لما يترتب على النزاع من سفك الدماء وإراقتها وضياع الممتلكات وعدم المحافظة على ثغور المسلمين وحصونهم وتجرؤ الكفار على المسلمين. وطريقة التغلب يجي ضابط في الجيش مثلا يوم عامل انقلاب ويبقى هو رئيس البلد بالعافية كده، فطبعا معه القوة والشوكة والمنع، فمن الذي يقدر على مقابلته ومواجهته؟ لو خرجوا عليه وقاتلوه ستسفك الدماء وتضيع الأموال ويحدث النزاع وتجرأ الكفار على المسلمين وتدخل الكفار في شأن البلاد وتتأخر البلاد قرونا وقرونا. فقالوا خلاص غليبة. عارفين نظام الغليبة؟ يبقى غليبة.
فهذه هي الطريقة الثالثة. أما طريقة الديمقراطية هذه فليست طريقة شرعية بالمرة أبدا. بعض فلاسفة السلفيين قالوا هي طريقة شرعية لأنها تغلب بالديمقراطية. وهذا كلام غير دقيق. لماذا؟ لأن المقصود بالخليفة أو ولي الأمر أنه يقيم الدنيا بالدين، لكن ليس المقصود أن يكون أميرا. يكون أميرا لماذا؟ ليطبق الشريعة ويحفظ الثغور ويحفظ على الناس دماءهم وأعراضهم وأبشارهم، وتكون الكلمة لله عز وجل، ويميز المسلمين من الكافرين، ولا يجعل للكافرين على المؤمنين سبيلا. فإذا قام الأمير بذلك صار وليا شرعيا تجب طاعته، حتى ولو تغلب وقهر الناس، حتى لو ظلم وبغى وطغى، حتى لو بغى وظلم وسجن وقتل. الحجاج ابن يوسف الثقفي ظلم وقتل أكثر من 100,000 نفس، وهو الذي سماه النبي صلى الله عليه وسلم بالمبير في حديث أسماء في صحيح مسلم، عندما حاصر النبي صلى الله عليه وسلم الطائف قال: سيخرج من هذه القرية كذاب ومبير. أما الكذاب هو المختار ابن عبيد الله الثقفي، كان رجلا دجالا. وأما المبير قالت أسماء للحجاج في وجهه وكانت قد أسنت: فما إخاله إلا أنت. المبير اللي هو أنت كان يسب الصحابة ويقتل الناس بالظنة، وكان في سيفه رهق، ولكن كان أمير شرعي ولا مش شرعي؟ كان أمير شرعي. قاتل الخوارج وقاتل الترك ونشر الإسلام في بلاد السند والهند، حتى تجاوزت جيوش المسلمين تخوم بلاد الصين. يبقى قام الشريعة والحدود وجاهد في سبيل الله وحافظ حدود المسلمين وميز المسلمين على الكافرين، وأقام السنة وقام على البدعة وحارب الخوارج كما قلت، وإن كان رجلا ظالما باغيا. ماشي يا إخواني؟ أرجو أن تكون هذه المسألة واضحة. يبقى والسمع المبير اللي هو المهلك الذي لا يترك شيئا وراءه. ومنه الأرض البور التي لا زراعة فيها، يعني بيهلك الحرث والنسل. والسمع والطاعة للأئمة فيما يحب الله ويرضى، ومن ولي الخلافة بإجماع الناس عليه ورضاهم به فهو أمير المؤمنين، ولا يحل لأحد أن يبيت ليلة ولا يرى أن عليه إماما برا كان أو فاجرا. كلام ده إذا نصب بطريقة صحيحة. يدل عليه ما رواه البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. يعني إذا كان الأمير يقوم بالشريعة ويرفع راية الشريعة ويجعل المسلمين حماية وجيشا ويسوس الدنيا بالدين تجب مبايعته، ولا ينبغي أن تموت إلا ولك بيع. لكن ما يحدث هذه الأيام إلى الله تعالى المشتكى. ولا يحل قتال السلطان والخروج عليه وإنجاره، وذلك لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي ذر: اصبر أي على أمرائك وإن ظلموا، وإن كان عبدا حبشيا. والحديث أخرجه مسلم وفيه: وإن كان عبدا حبشيا مجدع الأطراف. وفي لفظ: كأن رأسه زبيبة. وقوله صلى الله عليه وسلم الأنصار:
اصبروا حتى تلقوني على الحوض، أي اصبروا على ظلم أمرائكم حتى تلقوني على الحوض، أي حتى تموت. والحديث مخرج في الصحيحين من حديث أسيد بن حضير رضي الله تعالى عنه. وليس من السنة قتال السلطان، ليس من السنة قتال السلطان، فإن فيه فساد الدنيا والدين. قال: ولا بأس بالصلاة في السراويل، ولا بأس بالصلاة في السراويل، وهذا للرجال دون النساء. ليه؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تصلي إلا في درع وخمار، إلا في درع وخمار. أما الرجل فيجوز أن يصلي في السراويل. السراويل اللي هي البنطلون، ولكن له شروط: أن يكون واسعا فضفاضا، وألا يكون واصفا، وألا يكون واصفا إما برقته وإما بضيقه. ولذلك قال الإمام الشافعي في كتابه الأم، الإمام الشافعي في كتابه الأم: ويصلي الرجل في السراويل إذا ستر أو إذا كانت ساترة ما بين الركبة والسرة. يعني السراويل إذا كان ساترا ما بين السرة والركبة جاز أن تصلي فيه. ده مذهب الإمام الشافعي عليه رحمة الله. والسراويل للواحد والجمع، للواحد والجمع. بعض الإخوة يقول لك سروال، اشتري لي من وسط البلد يا أخ أحمد سروال، بس هاتهولي قطن وحلو، سروال، ظنا أن سروال مفرد سراويل، والسراويل يعني جمع. لا، السراويل للواحد وللجمع. تقول: اشتريت سراويل كثيرة واشتريت سراويلا واحدة، يعني واحد وللجمع. وبالنسبة للنساء لا يجوز لهن أن يصلين في السراويل حتى ولو كانت واسعة، لابد أن يكون لها ماذا؟ الدرع. والحمد لله هذه الأيام هناك جلباب الصلاة، ممكن الست تخليها تحطها على المسمار، ولو هي في البيت لابسة حتى بلوزة وبنطلون في البيت مش مشكلة، وعند الصلاة تقوم لابسة الايه؟ الإسدال بتاعها، وده بيتباع ب 25 جنيه في أي مكان. مش كده؟ ولا عندكم أرخص؟ أغلى؟ يبقى أنتوا ناس أغنية. والنفاق أن تظهر الإسلام وتخفي الكفر، وهذا ما سمي عند الفقهاء بالزنديق. فالزنديق عند الفقهاء هو بمعنى المنافق. هل له من توبة؟ هناك نزاع، منهم من قال ليس للزنديق توبة، ومنهم من قال له توبة. واعلم أن الدنيا دار إيمان وإسلام، أن الدنيا يعني أي ديار المسلمين ديار إسلام وإيمان. ولا نخرج أحدا من أهل القبلة، طالما الدار دي دار إسلام وحكمنا على أهلها بالإسلام وتيقنا من ذلك، فلا نخرج أحدا من أهل القبلة من الإسلام حتى يرد آية من كتاب الله، أو يرد شيئا من آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو يذبح لغير الله، أو أن يصلي لغير الله. فإذا فعل شيئا من ذلك فقد وجب عليك أن تخرجه من الإسلام. وهذا بعد إقامة الحجة الرسالية. والحجة الرسالية يقوم بها اثنان: عالم متقن وأمير ممكن. يبقى المين اللي بيشتغل بإقامة الحجة؟ اثنين: إما عالم متقن يقوم مقام النبي صلى الله عليه وسلم في الإبانة أي بإقامة الحجة وإزالة شبهة، وأمير ممكن عشان العالم لما يقول ده كافر يبقى الحكم بالكفر يترتب عليه آثار. مين اللي هيقوم بإقامة الآثار؟ مين؟ الأمير. ولذلك الحلاج
الحلاج هذا رجل كان بيقول ليس تحت الجبة إلا الله، ويقصد بالإله نفسه، يقصد بالإله نفسه، لأنه كان يزعم أن المشركين هم أعظم توحيدا من النصارى، والنصارى أعظم توحيدا من المسلمين. ليه؟ قال لك لأن الله تعالى حل في خلقه، فكلما تعددت المخلوقات في العبادة كلما كنت أقرب إلى عين الله. فالمسلمون من أقل الناس توحيدا، والنصارى أحسن منهم، والملاحدة والمشركون أفضل من النصارى. أقوال كفرية كثيرة. وكان ليبين أنه إله يأخذ الناس في الفلوات يسيرون في الصحراء أياما حتى يكاد الجوع أن يقتلهم والعطش أن يفتك بأجبادهم. هو قبل كده يبعت رجل ضلالي زيه كده يقول له بعد مسيرة ليلتين اعمل مثلا كنز أو اعمل حفرة وحط فيها أكل وسريس وبصل أخضر وزلعة عسل وبلصين مية وما إلى ذلك. الناس بقى يمشوا معه ليلتين ولسانهم طلع من شدة العطش، ليلتين مش ساعتين، لغاية لما هيموتوا ووقعوا في الأرض. يقول لهم اصبروا، أرأيتم هذه الصخرة التي هناك؟ اذهبوا إلى هناك فحركوها قليلا واحفروا عندها تجدوا عندها كذا وكذا وكذا وكذا. يتعجبوا ازاي عرف الكلام ده؟ فيذهبوا إلى هناك فيجدون بقى ما شاء الله الخيرات، فيزدادون به يقينا وإيمانا. ضل الناس كثيرا. العلماء في عصره جلسوا معه وحاججوه وأقاموا الحجة عليه وأمهلوه أياما ليتوب، فلما لم يتوب إيه اللي حصل؟ رفعوا أمره إلى سلطان المسلمين فصلب، قتل. يبقى العالم لا يقيم التعزيرات ولا الحدود، وإنما الذي يقيم التعزيرات والحدود هو من؟ الأمير. وإنما العالم هو الذي يبين ويدعو، يقيم الحجة. والحجة وصفت بأنها حجة ماذا؟ حجة رسالية. فلا يجوز تكفير المعين، لا يجوز تكفير المعين إلا إذا استوفيت الشروط وامتنعت الموانع. قلت وهذا لا يقوم به إلا عالم متقن أو أمير ممكن. وكلما تورعت عن التكفير كلما كان ذلك أنقى لثوبك وأتقى لربك. يبقى لا تكفر إلا من تيقنت بكفره. وكل ما سمعت من الآثار مما لم يبلغه عقلك فعليك بالتسليم والتصديق والتفويض والرضا. التفويض أي ترك الكيفية إلى الله، فنحن نثبت المعنى العظيم ولا نسأل عن الكيف. إذا نحن في باب الأسماء والصفات نفوض الكيف ونثبت المعنى. نحو قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن. وهذا الحديث أخرجه مسلم من حديث عبد الله بن عمرو مرفوعا به. وقوله صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى ينزل إلى سماء الدنيا أي في كل ليلة فينادي ألا من سائل فأعطيه، ألا من داع فأستجيب له، ألا من تائب فأتوب عليه حتى يبزغ الفجر. والحديث في البخاري وفي مسلم. وقول النبي صلى الله عليه وسلم إني رأيت ربي في أحسن صورة، حديث عند الترمذي وعند الإمام أحمد. وكانت هذه رؤيا منامية، إذ إن صلى الله عليه وسلم كان يصلي فغلبه النعاس فنام في صلاته فرأى ربه في أحسن صورة. أما ادعاء
أن إنسانا يرى ربه في الدنيا بعيني رأسه هذا كفر، هذا كفر. مش حد يشوف ربنا في الدنيا بعينه. بعض الناس يقول لك وشفت ربنا نور في السماء، ده كله من فعل الشيطان. أحيانا الشيطان يلعب ببعض الناس. يعني بعض الناس كان لنا صديق يقول أنا الشمس هقول لها تغيب الشمس في عز الحر، يقول أنا عاوز الشمس تغيب والحر يخف. يقول أنت شاعر؟ الشمس غابت والحر بعد. أقول له يا أخي أنا الشمس زي ما هي تديني ولع نار، أنا عاوز التكييفات دي تشتغل. قافلين التكييفات ديت ليه؟ ده أنا هو ماشي. إذا ده من فعل الشيطان. ويقول لك طب خلي الشمس تيجي ويبقى الدنيا شتاء وما فيش شمس، يقول لك الشمس تطلع. شمس طلعت اهي والدنيا حر، تقول له الشمس اللي طلعت ولا الدنيا حر؟ ده الواحد بيرتجل من شدة البرد. يبقى ايه المسألة دي؟ تلاعب الشيطان بالناس. ففيش حد هيشوف ربنا في الدنيا بعين رأسه، وإنما هذه الرؤية تكون إمتى؟ يوم القيامة إن شاء الله. نسأل الله تعالى أن يرزقنا العمل الصالح. طب في المنام هل يجوز أن يرى ربنا عز وجل في المنام؟ هذا الأمر من خصوصيات النبي صلى الله عليه وسلم، يبقى مما خص الله تعالى به رسوله هذه الرؤية. وما قيل أن الإمام أحمد رأى ربه في المنام فقلت يا رب ما أفضل ما يتقرب إليه المتقربون؟ قال ليس ثم إلا ذكر الله وقراءة القرآن. هذا الأمر لم يصح عن الإمام أحمد. والفكرة في الله تبارك وتعالى بدعة، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم تفكروا في الخلق ولا تفكروا في الله. هذا الحديث أخرجه أو الشيخ في كتابه العظمة وله أسانيد، بمجموعها صححه الشيخ الألباني. فإن الفكرة في الرب تقدح الشك في القلب. ولا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله ويشهد أن محمد رسول الله إلا بإحدى ثلاث. يبقى الأصل عصمة دم المسلم، الأصل عصمة دم المسلم، فلا يحل دم المسلم إلا بإحدى ثلاث: زان بعد إحصان أي بعد زواج. طب لو واحد طلق امراته وزنى إيه اللي يحصل؟ برضك يرجم برضك. ما يقولكش أنا مطلق، لا، مطلق دي يبقى برضك إحصان. زان بعد إحصان أو مرتد بعد إيمان. ولذلك ما فيش حاجة اسمها حكم الردة. حكم الردة هي فجرة. ما فيش في الإسلام حاجة اسمها الردة، لأن ربنا بيقول لكم دينكم ولي دين. أبقى مسلم نصراني أعبد ربنا، أعبد الصليب، أعبد العجل، إن شاء الله أعبد خنزير، إن شاء الله أعبد الصرصار، ده حرية شخصية. الكلام ده هناك عند أوباما، لكن في ديار الإسلام لا ينبغي إلا أن يكون الأمر لله. احنا مش عندنا المسائل دي، ليس عندنا هذا الأمر. ولذلك أبو بكر رضي الله عنه قتل مين؟ قتل مين؟ المرتدين الذين ارتدوا عن أصل الدين كمسيلمة الكذاب، أو الذين ارتدوا عن بعض الدين كالذين منعوا الزكاة، كبني اليربوع، بطن من بطون بني تميم، وكان رأسهم مالك بن نويرة. يبقى ده أو دي. وهناك ما يدل على قتل المرتدين كحديث معاذ بن جبل وأبو موسى الأشعري، عندما زار معاذ بن جبل أبا موسى الأشعري فوجد عنده رجلا قد تنصر أي ارتد فصار نصرانيا، فأمر به فقتل.
فقتل في محضر من الصحابة، فقتل في محضر من الصحابة، والحديث في صحيح مسلم. أو قتل نفسا مؤمنة بغير حق فيقتل به، وأصل ذلك حديث في البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. وما سوى ذلك فدم المسلم على المسلم حرام أبدا حتى تقوم الساعة. ولكن يجوز لولي الأمر، الأمير المسلم، أن يبلغ في التعزير إلى القتل، أن يبلغ في التعزير إلى القتل. يعني افترضنا مثلا واحد جاسوس، دلوقتي مصر مليانة بالجواسيس، كل دول العالم بعت جواسيس في مصر، كل دول العالم بعت جواسيس في مصر. افترضنا احنا قبضنا على واحد جاسوس وعاوزين ان احنا نطفش الجواسيس من مصر ونخوف الجواسيس، الحاكم يأمر بإعدامه. نيجي كده عند المحطة بتاعت أليوب عند سكة الحديد ونقوم ونعدم الجاسوس ده. فلما نعدم الجاسوس ده ايه اللي يحصل؟ الجواسيس يخافوا ويطفشوا من البلد، جواسيس أمريكا وإسرائيل وفرنسا وأوروبا واليابان دول كلهم يطفشوا ويسيبوا البلد. يبقى قتل الجاسوس هنا كان ماذا؟ كان لمصلحة راجحة، وهذا للحاكم مش لحد تاني. ما نقولش في الشارع ده حلق عليه ونمسكه ونقول طير رقبته بقى ونحط رقبته على ظهر زي ما بيحصل في العراق ونقول كده عشان نرهبهم بقى، ترهبون به عدو الله وعدواكم. كان ده ما ينفعش. إقامة الحدود والقصاص ونحو من ذلك لا يكون إلا لمن؟ إلا للحاكم أو من ينيبه الحاكم. أما الرعية فلا تفعل ذلك، وإلا سيترتب على ذلك مفاسد عظيمة. والتكبير على الجنائز 4، ثبت ذلك في البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صلى على النجاشي، لما جبريل أتى له وقال إن النجاشي صاحبك قد مات قم فصل عليه، فصلى صلى الله عليه وسلم الجنازة، ودي صلاة الغائب، فكبر 4، وهو قول مالك بن أنس وسفيان الثوري والحسن بن صالح وأحمد بن حنبل والفقهاء. واعلم أنه لا يدخل الجنة أحد إلا برحمة الله. صح بذلك الخبر في البخاري ومسلم من حديث عائشة رضي الله تعالى عنه، حتى إن عائشة قالت حتى أنت يا رسول الله؟ قال حتى أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. ولا يعذب الله أحدا إلا بذنوبه بقدر ذنوبه. صح بذلك الخبر من حديث أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أبي داود وغيره. وإذا سمعت الرجل يطعن على الآثار يقصد بها الأحاديث المرفوعة والموقوفة والمقطوعة، أو يقصد بالآثار الأخبار دون أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، على الخلاف بين أهل العلم. وإذا سمعت الرجل يطعن على الآثار ولا يقبلها أو ينكر شيئا من أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتهمه على الإسلام، ولا تشك أنه صاحب هوى مبتدع. زي الرجل شيوعي، هو صحفي شيوعي بس الآن صار ديمقراطي، والله بقى دلوقتي ديمقراطي. أيام زمان كان شيوعي محترم، كان ماركسي، كان مراسل عسكري في الجيش المصري وكان ماركسيا، اسمه عبد المباشر، لا بأس نحول أسمائه. الراجل ده عمل مقال في الصحيفة، قال كنت رايح أصلي الجمعة سمعت خطيب، والخطيب ده قال وفي البخاري إن النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقيم الليل فصلى بالسبع الطوال، وكان قيامه وركوعه وسجوده والاعتدال من ذلك سواء،
يقف عند كل آية فيدعو ويسأل ويستعيذ. فلما خلص الجمعة قال له: يا فضيلة الشيخ ربنا يبارك فيك، أسلوبك حلو وأمتعتنا بكلامك، بس الحديث ده شنكل في دماغي. قال له: ليه؟ قال له: دلوقتي احنا لو جبنا كده جزء القرآن قرناه بالتلاوة، وكل آية نقف عند رأسها ونتدبر فيه ونكررها وندعو ونسأل، الجزء ياخده مثلا ما يقرب من ساعة ونص. السبع أجزاء دخلنا مثلا في 10 ساعات، يبقى 10 ساعات تقف، و10 ساعات تركع، و10 ساعات تعتدل من الركوع 3، و10 ساعات للسجود، و10 ساعات بين السجدتين، و10 ساعات سجود تاني. يبقى دلوقتي 60 ساعة في ركعة. يبقى احنا عاوزين كده كم يوم في الركعة؟ يبقى عاوزين 3 أيام في ركعة واحدة. يبقى لا في دورة مي ولا أكل ولا شرب ولا نوم ولا إزاي الكلام ده. فالشيخ قال له: هذا الحديث في البخاري. قال له: حتى لو في البخاري، حتى لو في البخاري، ما ربنا لزقنا العقول ديت ليه؟ مش عشان نفهم ونفكر؟ هو كل حاجة موجودة في الأحاديث نقبلها؟ الحديث ده حديث باطل. طبعا أنا قناعتي إن هو ما صلاش جمعة ولا خلافه، ما بيصلوش الجماعة دول، ما بيصلوش لا جمعة ولا خلافه، بس عاوز يجعل دي سبوبة يفتتح بها المقال، لأن هذا المقال كان حرب على السنة. هذا الرجل عاوز يقول: احنا عاوزين نخلي مصدر المسلمين في التعليم هو القرآن فقط، نحن لسنا في حاجة إلى السنة. ممكن يكون الحديث في البخاري ويكون حديث مكذوب زي الحديث ده، يبقى أحسن حاجة نعمل القرآن بس. عاوز يوصل لكده، فعمل القصة الفهلوية دي. أرجع بعد القصة دي: وإذا سمعت الرجل يطعن على الآثار ولا يقبلها أو ينكر شيئا من أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتهمه على الإسلام ولا تشك أنه صاحب هوى مبتدع. واعلم أن الشر والخير بقضاء الله وقدره. وبدأ بن الصامت الحديث عند الإمام أحمد بإسناد رجاله ثقات، عندما في مرض موته قال: يا بني أجلسني، فلما أجلس قال: أي بني إنك لن تبلغ حقيقة الإيمان ولن تذوق حلاوته حتى تؤمن بالقدر. قال: يا أبي وكيف أؤمن بالقدر؟ قال: أن تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله خلق القلم، فقال: اكتب، فجرى القلم بما هو كائن إلى يوم القيامة. أي بني إنك إن مت على غير هذا دخلت النار. أما مسألة أول ما خلق الله فإن العلماء مختلفون في هذا الأمر، فمنهم من قال أول ما خلق الله القلم لهذا الحديث، ومنهم من قال أول ما خلق الله خلق العرش لما ثبت في الصحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان الله ولم يكن معه شيء وكان عرشه على الماء، فدل ذلك على أن العرش كان قبل القلم. قال ابن القيم: والناس مختلفون في القلم الذي كتب القضاء به من الديان، هل كان قبل العرش أو هو بعده؟ قولان عند أبي العلا الهمداني، والحق أن العرش قبل، لأنه قبل الكتابة كان ذا أركان. واعلم أن الشر والخير بقضاء الله وقدره. رحمكم الله. ولا يحل أن تكتم النصيحة للمسلمين. النصيحة أن تهدي إليهم عيوبهم، وأن تداوي أخطاءهم، وألا تعايرهم بأسمائهم، لأن المقصود النصيحة، وهذه النصيحة للمسلمين كافة سواء كان بارا أو فاجرا. وهذه النصيحة
تكون في أمر الدين والدنيا، ولكنها تكون أعظم تأكيدا في أمور الدين. ولا يحل أن تكتم النصيحة للمسلمين، لحديث تميم بن أوس الداري في البخاري ومسلم قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدين النصيحة. قالها ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فمن كتم، ولا يحل أن تكتم النصيحة للمسلمين برهم وفاجرهم في أمر الدين، أي لا سيما في أمر الدين، لأنه لا يجوز أن تكتمه النصيحة في أمر الدنيا. افترضنا مثلا واحد هيشتري أرض هيدفع فيها $500,000 جنيه، والأرض دي متباعة لواحد قبل كده، تقول له إيه؟ تسيبه ولا تقول له أنا شفت واحد اشترى الأرض قبل كده؟ لأن دلوقتي الناس النصابين بتوع الأراضي ممكن يبيع الأرض ل3 ولا 4 تنفار، وتيجي تروح تبني يقفوا لك بالنبابيت، وكل واحد يطلع العقد بتاعه الأخضر ويطلع حكم المحكمة ويطلع لك صحة بيع وصحة توقيع وبيع ونفاذ وأوراق كلها صحيحة، والأرض واحدة ويتنازع فيها الرباع والخمسة. السبب أن المسلمين لم يقيموا النصيحة. لو أنت تعرف بالفعل أن ده عاوز يشتري بعد ده تنصح، وده أمر ديني ولا دنيوي؟ دنيوي. فالنصيحة في أمر الدين والدنيا، ولكنها آكد في أمور الدين. فمن كتم فقد غش المسلمين، ومن غش المسلمين فقد غش الدين، ومن غش الدين فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. وفي مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غشنا فليس منا. طبعا ليس المقصود بالغش هنا ان الواحد مثلا ياخد الاسبلنج بتاع كلمة في الامتحان مثلا، او مثلا حتة صعبة عليه في الاختياري في الMSQ مثلا، فاللي وراه قال له كذا فقال له ايه، كلمة ايه بس دي ما تعتبر غش، ولكن دي مش دي، يعني دي فليس منا، يعني هذا تهديد شديد. والمقصود بالغش هنا أي عدم نصح المسلمين، عدم نصح المسلمين. واعلم أن أول الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وتسمى هذه بفريضة الوقت وواجب الوقت، ولا يدخل الإنسان الإسلام إلا بها. أمرت أن يقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. واعلم أنه لا يزال الناس في عصابة من أهل الحق والسنة. قال عصابة لقول النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إن تهلك هذه العصابة فلن تعبد في الأرض بعد اليوم. أما العصبة فغالبا ما تكون في الشر والإثم، لقول الله عز وجل: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. واعلم أنه لا يزال الناس في عصابة من أهل الحق والسنة، أي لا تزال طائفة من الناس على السنة في كل العصور وفي كل البلاد، يهديهم الله ويهدي بهم غيرهم ويحيي بهم السنن، فهم الذين وصفهم الله مع قلتهم عند الاختلاف، فقال: وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. ثم استثنى من بين أهل العلم الذين هداهم فقال: فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. فاهمين إيه معنى الآيتين دول؟ فبين الشيخ هنا أن العصابة من أهل الحق فيهم صفتان: الصفة الأولى أنهم من أهل العلم، والصفة الثانية أن الله تعالى يهديهم ويثبتهم، يهديهم ويثبتهم. والمقصود بأهل العلم أي يحبون العلم ويعملون به
حتى ولو لم يتخصصوا فيه، حتى ولو لم يتخصصوا فيه. ليس المقصود بأهل العلم المتخصصون في المسائل العلمية، لا، المقصود بأهل العلم الذين يطلبون العلم فيعملون به حتى ولو لم يتخصصوا. انت تجد ان اشهر المحدثين في العالم صوفية، اشهر المحدثين في العالم صوفية. انت لو قرأت كثير من الاسانيد الحديثية تجد ان معظم هذه الاسانيد الحديثية في اسانيدها مبتدعة وصوفية متهمون، ومع ذلك هم محدثون ومعمرون، ويرحل إليهم من أجل هذه الأسانيد العالية، ومع ذلك هم من هم. وربما تجد رجلا فلاحا يضرب بفأسه في الأرض ولكنه يعظم الحديث ويعمل به ويحب السنة ويهتدي بهداها. يا ترى من أسعد الناس أن يكون من الطائفة الناجية؟ هذا المتخصص المبتدع أم هذا المقتصد في علمه العامل بما يصل إليه؟ طيب، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال عصابة من أمتي ظاهرين الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله أي يوم القيامة وهم على ذلك. والحديث في الصحيح. واعلم رحمك الله أن العلم، شو الكلام الجاي ده كلام دقيق، أن العلم ليس بكثرة الرواية والكتب، إنما العالم، انتبه لهذا الكلام، إنما العالم من اتبع العلم والسنن وإن كان قليل العلم والكتب، ومن خالف الكتاب والسنة فهو صاحب بدعة وإن كان كثير العلم والكتب. كلام واضح. وإذا وقعت الفتنة، والفتنة اختلاف الناس في الحق أو ابتعاد الناس عن الحق مع ما يترتب على ذلك من التناحر والتباغض والتشرذم إلى غير ذلك. وإذا وقعت الفتنة فالزم جوف بيتك وفر من جوار الفتنة، لأنك لا تستطيع أن تغير أو أن تؤثر، لا تستطيع أن تغير أو أن تؤثر. أما إذا كنت قادرا على التغيير والتأثير وجمع الناس إلى الهدى والحق فإياك والعزلة، فإياك والعزلة، فإنها رهبنة ولا رهبانية في الدين. وأفضل الناس من خالط الناس بخلق حسن وأتبع السيئة الحسنة ليمحوها. وإياك والعصبية، وإياك والعصبية، سبحان الملك. وكل ما كان من قتال بين المسلمين على الدنيا فهو فتنة، فاتق الله وحده لا شريك له، ولا تخرج فيها ولا تقاتل فيها ولا تهوى. لا تهوى أي لا تمل إلى فريقين متشاحنين متباغضين، ولا تشايع ولا تمايل. تشايع تنصر، ولا تمايل تمل بقلبك، ولا تحب شيئا من أمورهم. إن شاء الله لو بقوا رؤساء جمهورية، إن شاء الله لو بقوا رؤساء العالم، كن كما أنت على منهجك. فإنه يقال: من أحب فعال قوم خيرا كان أو شرا كان كمن عمله. نسأل الله تعالى العافية. وإذا رأيت الرجل يتعاهد الفرائض في جماعة مع السلطان وغيره، يحرص على الجماعة لا سيما إن كان من أهل الإقامة، فاعلم أنه صاحب سنة إن شاء الله. وإذا رأيت الرجل يتهاون بالفرائض في جماعة وإن كان مع سلطان، فاعلم أنه صاحب هوى. إذن إقامة الجماعة في المساجد دلالة على السنة، والتفريط في الجماعة دلالة على التفريط في السنة. وإذا سمعت الرجل يقول: تكلم بالتوحيد، اشرح لي منهجك وقول لي إيه عقيدتك. لو سمعت الرجل بيقول لك الكلام ده، وإذا سمعت الرجل يقول: تكلم بالتوحيد واشرح لي التوحيد، فاعلم أنه خارجي معتزلي. ذكر شيخ الإسلام أن اختبار الناس بالمسائل من شأن أهل البدع. إن أنت تدرس مسألتين ثلاثة وتبدأ: يا فضيلة الشيخ ما تقول سماحتكم في المسألة الفلانية؟
الله، تختبرني، ده ما ينفعش. إياك أن تختبر الناس بالمسائل، إياك، ولكن إذا أردت أن تختبر الناس فانظر إلى هديهم وأقوالهم وأفعالهم، لا تختبر أحدا، فهذا صنيع أهل البدع. وإذا سألك أحد عن مسألة في هذا الكتاب وهو مسترشد، يعني أي مسألة عقائدية مثارة وهو يريد الاسترشاد فكلمه وأرشده. وإذا جاءك يناظرك فاحذره، فإن في المناظرة المراء والجدال والمغالبة والخصومة والغضب، وقد نهيت عن هذا جدا. يخرجان جميعا من طريق الحق، المناظر والمناظر كلاهما يخرجان من طريق الحق. ولم يبلغنا عن أحد من فقهائنا وعلمائنا أنه ناظر أو جادل أو خاصم، ولم يبلغنا عن أحد من فقهائنا وعلمائنا أنه ناظر أو جادل أو خاصم. المقصود بالمناظرة هنا مناظرة المبتدعة، مناظرة المبتدعة، لا سيما في مشهد من الخلق، لأن الخلق ربما تأثروا بالمبتدع أكثر من تأثرهم بالمتسنن. واحد يقول لك احنا نعمل مناظرة بين فلان وفلان على الهواء مباشرة. ترقبوا المناظرة بين الشيخ أبو محمد ابن مفرح القليوبي وبين الشيخ مش عارف ايه الدمنهوري، وذلك في قضية كذا. يا إله العالمين، ما ينفعش الكلام ده. المناظرات هذه تضر وتؤذي القلب وتقطع ذات البين، ولا تجعل بين المسلمين سبيلا المودة والرحمة، بل إنها تلقي بالشك والأراجيف في قلوب العامة. فإذا أراد العالم المناظرة وقد فرضت عليه فعليه أن يأخذ بمجامع الأقوال. يعني إيه مجامع الأقوال؟ أي الجمل الثابتة من الكتاب والسنة والإجماع فقط. الإمام أحمد عليه رحمة الله لما فرض عليه أن يناظر ابن أبي دؤاد لم يزد عن قول الله عز وجل: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغ مأمنه. كلام الله بس، يجيبوه يمين شمال، هي الآية بس. وإيه اللي حصل؟ نصره الله تعالى ببركة القرآن. ومن السنة ألا يعين أحدا على معصية الله. إياك تعين أحد على معصية الله. ولا طاعة لبشر في معصية الله. الجملة دي اضربوا عليها. نعم. ولا تعن عليه أحدا. ولا تحب اجعلوها ولا تعن، هذا خطأ مطبعي. ولا تعن عليه أحدا، واكره ذلك كله لله تبارك وتعالى. يعني اكره أن تعين أحدا على المعصية، واكره أن تعين أحدا على مسلم، واجعل ذلك لله. الجملة الأخيرة وبها الختام: وقال مالك بن أنس: من لزم السنة وسلم منه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مات كان مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وإن كان له تقصير في العمل. وقال بشر ابن الحارث: الإسلام والسنة، والسنة هي الإسلام. وقال الفضيل ابن عياض:
إذا رأيت رجلا من أهل السنة، ده طبعا كل ده الجملة دي كلها في السنة والحرص عليها وحبها والحذر من البدعة وأهلها. إذا رأيت رجلا من أهل السنة فكأنما أرى رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا رأيت رجلا من أهل البدع فكأنما أرى رجلا من المنافقين. وقال يونس ابن عبيد: العجب ممن يدعو اليوم إلى السنة، وأعجب منه من يجيب إلى السنة فيقبل. وكان ابن عون يقول عند الموت: السنة السنة وإياكم والبدعة، حتى مات. وقال أحمد بن حنبل: ومات رجل من أصحابه فرؤي في المنام فقال: قولوا لأبي عبد الله وأحمد بن حنبل عليك بالسنة، فإن أول ما سألني الله سألني عن السنة. الله أكبر. وقال أبو العالية: من مات على السنة مستورا فهو صديق. ويقال: الاعتصام بسنة نجاة. وقال سفيان الثوري: من أصغى بأذنه إلى صاحب بدعة خرج من عصمة الله ووكل إليها أو وكل إلى البدع. من مات على السنة مستورا أي ستره الله تعالى بطاعته وسنته. وقال داود ابن أبي هند: أوحى الله تبارك وتعالى إلى موسى بن عمران: لا تجالس أهل البدع، فإن جالستهم فحاك في صدرك شيء مما يقولون أكببتك في نار جهنم. طبعا هذا الخبر لا يصدق ولا يكذب، لأنه من جملة أخبار بني إسرائيل. وقال الفضيل بن عياض: من جالس صاحب بدعة لم يعطى الحكمة. وقال الفضيل بن عياض: لا تجلس مع صاحب بدعة فإني أخاف أن تنزل عليك اللعنة. وقال الفضيل بن عياض: من أحب صاحب بدعة أحبط الله عمله وأخرج نور الإسلام من قلبه. وقال الفضيل بن عياض: من جلس مع صاحب بدعة ورثه العمى. وقال الفضيل بن عياض: إذا رأيت صاحب بدعة في طريق فجز في طريق غيره. وقال الفضيل بن عياض: من عظم صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام، ومن تبسم في وجه مبتدع فقد استخف بما أنزل الله عز وجل على محمد صلى الله عليه وسلم. شوف، ومن تبسم في وجه مبتدع، يعني أحد إخواننا سماه الله من مشايخ الحزب، والله الذي رفع السماء، تصور صورة صورها مع رجل من أكبر قساوسة مصر، داقي الصليب على صدره والشيخ مبتسم ابتسامة عريضة جدا. أنا أنكرت نفسي وظننت أن هذا يعني من فعل الجماعة بتاع الفوتوشوب دول اللي بيركبوا الصور، حتى وجدت أن هذه الصورة نزلت على مواقع صديقة، يعني على وزن أصيبت بنيران صديقة. فكذلك انتوا فاهمين معايا على الموجة ولا ايه؟ تمام. فانظر رحمك الله، انظر إلى كلام القاضي عياض: ومن تبسم في وجه مبتدع فقد استخف بما أنزل الله عز وجل على محمد يا إلهي. ومن زوج كريمته لمبتدع فقد قطع رحمها، ومن تبع جنازة مبتدع لم يزل في سخط الله حتى يرجع. وقال الفضيل بن عياض: آكل مع يهودي ونصراني ولا آكل مع مبتدع، وأحب أن يكون بيني وبين صاحب بدعة حصن من حديد. وقال الفضيل بن عياض: إذا علم الله من الرجل أنه مبغض لصاحب بدعة
غفر له وإن قل عمله. ولا يكن صاحب سنة يمالئ صاحب بدعة إلا نفاقا. ما تقولش بقى احنا بنعملها كده عشان دي ضرورة والبدع. الله المستعان. ومن أعرض بوجهه عن صاحب بدعة ملأ الله قلبه إيمانا، ومن انتهر صاحب بدعة آمنه الله يوم الفزع الأكبر، ومن أهان صاحب بدعة رفعه الله في الجنة 100 درجة. الله أعلم. هذا الكلام يعني شبيه بكلام الأخبار التي لا تثبت إلا بالوحي، وبالتالي لا ينبغي أن نثبت هذه الجملة. فلا تكن محبا صاحب بدعة في الله أبدا. فلا تكن محبا صاحب بدعة في الله أبدا، اجعل ذلك لله. طبعا هذا الكلام الفضيل بن عياض فيه شدة، وهناك بعض الأمور التي يمكن أن يكون فيها جواز قليل، ولكن بضوابط وفي سياقات وفي مناسبات، ليس بهذا التوسع الذي نشاهده هذه الأيام. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وأن يعيننا، وأن يجعل هذا المجلس في ميزان حسناتنا، وأن يطهر قلوبنا من النفاق ومن الشقاق ومن مساوي الأخلاق، وأن يربط على قلوبنا بالهدى، وأن يمسكنا باليقين والعفاف والتقى، وأن يختم حياتنا بما يحب ويرضى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبي الحبيب محمد وعلى آله وصحبه وسلم.